جلست على الكرسي بديت احلق. رجعت اناظره كذا، قال ايش فيك؟ قلت ايش السالفة؟ انا في المكان الخطا ولا ايش؟ ما قصرتوا، صرتوا تسوقون وصرتوا تطالبون بامور ما ادري من وين لها مداخل ومخارج في تويتر وهاشتاجات وما ادري ايش وطق وطقيق في تويتر، بس انك انت تجين تحلقين جنبي لا كذا غلط، لا كذا لا.